ولا اسولف، ارجع ارجع ارجع. حط القلادة على ايدك. فسيدنا، القضية قضاء وقدر، والقضاء والقدر صار، واخواننا ال بنجيم العبوده جايبين سادتهم وجاويتهم وجايين لاخوانهم السادة الزوامل. شنو اللي يرضيهم؟ شنو اللي يحسن خاطرهم؟ احنا ما نقوم الا هم جايين لاخواننا السادة، شنو اللي يامرون به؟ شنو اللي يقولون به؟ احنا بخدمتهم، وارجعوا لهم قضاء وقدر واحنا بخدمة. مولانا خالد، سادة الزوامل، اليوم خوالكم عبودين عليكم، متفقين هاي. وانتم ان شاء الله اصحاب شأن رفيع عند الله سبحانه وتعالى. بمن؟ بنسبكم، نسب محمد وال محمد. انتم والامام الحسين، الامام الحسن جدكم الامام الحسن كريم اهل البيت. فانتم اهل للمعروف، وشنو اللي طيب خواطركم اليوم جايين عليه السادة، واختم بالصلاة على محمد. وخوالنا العبوده، واهلا وسهلا من ممشاكم لحد ما وصلتوا. مثل ما تفضلوا السادة وتفضل خالنا بالمشلب، الموضوع قضاء وقدر. بالنسبة للعبوده، ادوا ما عليهم من التزام، نقلوا واسعفوا المتوفي للمستشفى، اخذوا عطوه. بالمقابل السادة ايضا، مثل ما تفضل السيد، اعطوا العطوه بدون تازم، بدون تعصب، بدون قيد او شروط. بس احنا عندنا عتب شوية على خواننا العبوده. العبوده من اخذوا عطوه واجا سيد علي اخذ عطوه هو والحكام، قلنا احنا عطوتنا ياخذون عطوه بدون قيد او شرط ويحولون وما يكون الا خاطرهم طيب. وطلع المخطط، واحنا ناس هالمخطط نحترم المخطط، سلبي ايجابي نحترمه، رغم اكو منطقتنا وبغير مناطق اكو ناس ما تحترم، يقول لك هاي دراجة. انت دعمته، هذا ما عنده تريلا ولا عنده سياره، هذا دراجة وانت دعمته، تعطينا حقوقه. العبودي من دزوا عليه، دزوا على السيد اولا او المتوفي. وقالوا له المخطط 50% عليك و50% على العبودي. عندك اعتراض؟ قال لهم انا ما اعترض، بينما هو من حقه يدور الحق له، يعترض ويطالب. احترم. يجي العبودي ورا يومين يطعن بالمخطط، يطعن بالمخطط، وهاي للاسف احنا نعتبرها شائبة بحق بالعطوه، ونعتبرها شائبة بحق اخواننا العبوده. لان مثلمه بالانسانية وبالمتوفي يحترم القانون ويقف عند الحدود مالته، والعبودي اللي داعم ما يراعي مشاعر، لا قال هذا ابوه خطيه، لا قال وراء عشيره، لا قال باكر انا اتعاتب بالديوان. انت ماخذ عطوه ومتامل خير عند السادة. قلت لي. ومتامل ان شاء الله المعروف عند السادة. والله حكيت. انت شلون تروح تطعن بالمخطط؟ انت مثلا شنو يعني؟ معقول انت تاخذ عطوه وتطعن مخطط وتريد تسوي لك لعبه وما توقف لي؟ يعني هاي عقليتك انت متكاملة؟ ما من الممكن. فاحنا في بالنا وفي داخلنا من جانا السيد علي، اخواننا العبوده قلنا يحاولون وما يكون الا خاطرهم طيب. قال لا تشوف المخطط. بس سيدي. من بعد هاي الشائبه والعبودي اصبح يدور شطارة ويانا، احنا ما نوقف عند المخطط، واحنا ناس اهل ديه متكاملة وديتنا 15 مليون، واهلا وسهلا بكم وحياكم الله. لازم تسيدي. إيه، مخطط ما نوقف به. وآل محمد المتحدث مش غزي. بالنسبة هذا الجانب اللي اريدك منه تسمح لنا فيه. بس خليه يسولفون. غلط. ابو لطيف. سيد. لا لا، خلك بالخير، هم خلي يدافعون. لا لا، ما في دفاع، احنا جايين نمشي سيد، احنا جايين نمشي نرضوا هاي للسادة وخدمتهم احنا وربحنا ويانا. بس احنا نريد نشوف الحجي، هذا الحجي. بالنصر كلهم اخوتنا زوامل، صحيح، كلهم كل مكان. صحيح، ما يكون الا خاطر. الله يحفظك سيد. احنا مو عندنا محكمة ابو لطيف. التبرير الحج سوى الرجل. هو شيبة كبيرة. يعني شيبة كبير سي يعني إن شاء الله يتكلم على- يقول سيمائهم في وجوههم. احنا ان شاء الله نقول صادق، ان شاء الله نقول صادق. هسه هو برر، قال فهو هذا، فان شاء الله. انا بعد علي شيء. هسه احنا ما دام هو برر يم. خلاص، احنا نريد نحترم القانون، بدورنا ساده، بدورنا ناس مصلحين، بدورنا نحافظ على القانون ونحترم قانون الدولة ايش ما يكون، حتى وان كان مال على حقوقنا. هاي هي هذا الموضوع، هي لا فرق بها، المليون لا له قيمة والمليون لا له قيمة، ابد كل قصور سيد. هو هاي الوادم تنقلنا تريد من عندنا. اومر سيد، شو تريد؟ انت بعد برايك يا سيدي. يمك سيد. حكي واضح هذا. لا يمك. سيد مهيد. لا، شو تريد اقول؟ لا، ويدك يمك. هو اللي يريد يكرم، يريد يضيف، بعد يضيف يم الخطاب. لان المليون ونص الفوقانيات طايحة. جزاك الله، جزاك الله. رضا يا سيد فياض. هاي الله يحفظك. دللوا. جزاك الله الخير. حياكم الله. هاي بيرغ العباس هذا؟ بالنسبة لنا هسه ما يصير انت جايب فلوسك ببيرغ العباس واحنا ما نطيح للعباس. جزاك الله الف خير، الله يحفظك. احنا الثلاثة ظلنا كراما للعباس. هاي رايش العباس. الف الله والديك. والثلاثة ذني قريان فاتحة وفصلنا كلها طايح. نعم الله عليك مولانا. واهلا وسهلا بكم، حياكم الله. ثلاثة من لا لا لا، قريان فاتحة، قريان صالح، لا لا، قريان فاتحة، قريان صالح، ولا سولف، ارجع ارجع. قريان فاتحة والفصل كله طايح اكراما واجلالا للسادة وللمشايخ واحتراما لشهر رمضان والايام الفطر المبارك، واحنا ساده اولاد رسول الله. وبالنسبة لهذا الرجل لا عنده اطفال لا عنده زوجه، ابوه ولد وخولنا تطيح الفصل، والفصل طايح كله والنبي وللمشايخ والسادة الموجودين، وحياك الله واهلا. جزاك الله خير. والنعم منك. حياكم الله، اهلا وسهلا. يا رفعة.